والاخوان حنا موالين الصفحات اللي عندها المشاهدة قليله واللي عندها المتابعين قلال وما كيتفاعل معاهم حتى شي واحد. زعما كاين هاد الناس هادو ما يستاهلوش، ولا الناس اللي كيقولوا كلمة طيبة او ما كيخسروش الهضرة او ما كيديروش بزاف ديال الحوايج وكيقول لكم بزاف ديال الحوايج اللي كتستافدوا منهم. زعما كاين هاد الناس هادو ما يستاهلوش او لا، ولا اللي كيقول لكم شي كلمة طيبة او كيهضر على شي domaine او كيهضر على شي قطاع اللي والو مقتول حتى لاقصى درجه باش يوصل الصوت ديالو اللي هو مدروشه لاقصى درجه، خصوص القطاع الخاص مردوم حتى لاقصى درجه. هاكو حيدوهم مرة. انا كنقول مع راسي القطاع الخاص حيدوه، اللي عنده شي حاجة ديالو يخدم فيها راسو. هاد القطاع الخاص مقتول حتى لاقصى درجه، وكتلقى فيه حتى الخدامة ديالو ماشي كلشي، شي كيحفر شي، كتلقى واحد كيحفر الواحد، كتلقى حتى كدور كيمشي يهضر لك مع ال patron كيقول لك هذا راه ما دايرش وهذا راه ما دايرش، وهكاك راه ال patron عارف اللي كيخدم واللي ما كيخدمش وهكاك. وكاين الناس اللي عارفه الخدامة ديالهم كيخدموا مزيان وما كيتهلاوش فيهم، خصوصا في هاد العواشر هادي. كاين اللي ما كيتهلاش في الخدامة ديالهم مرة، كاين اللي ما عمرو عطاه حتى فرنك رغم العواشر رغم التماره اللي كيضرب معاه. ولكن للاسف تحياتي للجميع وتحياتي للباطونات اللي كيتهلاو في الخدامة ديالهم.